بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لعبرة ما شاء الله إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أنتم أشد خلقا أم السماء بناها الله ما شاء الله جميل جميل بسم الله الرحمن الرحيم إن ذلك لعبرة لمن يخشى أنتم أشد خلقا أم السماء بناها. بارك الله في صوتك ما شاء الله. نعرہ تکبیر صدق الله العظيم. شیخ سلیمان شہاب سے